يا ودي عندي شغل، رحت نخرج، هذا ما كان. بصح ما قدرتيش تروح تولي للدار ولا؟ انا رحت خلاص، كنت قاعدة عم بات لي بلي كاين transport في الليل، ومن بعد خرجت تما كي ما لقيتش ما حبيتش نولي للدار. ما عندكش صباح مشاكل نولي. هكذا في الدار؟ ما عندي حتى مشكل. Sachant que راهي منحيه la puce من التليفون. يا ودي la puce نحيتها البارح برك، كي عاد تاعنا ما عندناش ال réseau بزاف. انا نهضر شوية قبيلة، معليش؟ Oui معليش. Exactement فاش حال تفغ سي كوخامي ثمديتها كاع كميتفون exactement؟ يا ودي روح غوسي، روح غير البرج. ستة مديتي تفغ. اي البرج اش تخدم ديال؟ سير شغل la famille، سير دينا تندا كلتي. اما ولاني مزراني exact. اما لا زرينا راه. اي التليفون مثورا كتقلقن في اللهم. يا باش تقلقنا راه زراني بلا روح غا normal، سما transport يوفي غالا. معليش exactement، ثورا كمني ثورا بابا ثورا دينا في اللام يما exactement اميك ثورا الحالة يسي كوخام. يا ودي تزرف غا كونو سني غالا. فاش حال تفا؟ في ثمدي، في 4، في 3، في 5. في 4، في 3، في 5. جواع 5، 6 ياكني فا. انت مديت؟ اي ما لا بوش. بعد كميني زرب بلي ولاش transport تمديت كاع en plus. يا ودي وسير دي الفروض اللي من بعد يروح ويقيم. بصح انت كنتي في l'agence الساعة 12 تاع الليل. ايه ها. لقيناك 12 تاع الليل وراقده، c'est pas normal. لازم داركم تولي، لازم نعيطوا لداركم، sûr مقلقين عليك. ماشي مقلقين عليها. Bien sûr يكونوا يكون مقلقين عليك. شحال فيها؟ 20 سنة. اي 20 ans. مقلقين عليك. En plus انت يا ودي دارنا انا على بالي كون يتقلقوا عليها نخليهم انا باهي. بصح وعلاش خرجتي من الدار وما كاينش، ما عندكش بحوايج؟ يا ودي حوايجي جبتهم، رحت نبات ربي. معليش نسقسيك سؤال جاوبيني. دوك انت طفله عندك 20 سنة. انت على بالك exactement المجتمع تاعنا كيف داير exactement. دوكا كنتي في كنت في الفروض، انا جيت من دارنا في الفروض. معليش. بعد الفروض هذاك قاعد en panne، وين عن بالي انا رايحة. سؤال، دوكا انت كي ريحتي في l'agence على بالك exactement l'entourage كيف l'agence، كاين des gens، كاين des pervers، كاين حوايج. ما جاتش عندك l'idée هكذا تروحي la police ولا تروحي تباتي في l'agence؟ راكي في ال risque. لا. جيت نحوس على فروض. تحوسي على الفروض 12 تاع الليل في l'agence؟ انا خايفين عليك يا طفله. انا كنت مع les gendarmes، كنت في بلاصة مليحة. بعد قال لي روحي عند la police، قال لي شوفي بالك كاين عندهم fraude. بعد انا ما باليش على هكا. بصح سمحي لي، كي ما لقيتيش ال fraude وما لقيتيش transport، انا ما وليتيش للدار؟ كنت نستنى بالك يجي fraude في الليل ولا. 12 تاع الليل يا طفله. واه عم بات. حنا خايفين عليك. صح رقدتي؟ كنتي راقده؟ كانت راقده. راقده سما ما كي جيتي انتيا. كنتي راقده. كنت استنيت شوية كي عاد جاو la police قالوا لي ما كاش fraude، ومن بعد داتني عيني ورقدت شوية، هذا ما كان. بصح يا بنتي، يا اختي العزيزة، شوفي احنا خايفين عليك. يا ودي والله ما تخافي ما والو، راني normal والله. تليفون la puce تاعك وراي؟ ما كاش، نحيتها. وهنا في يدك، وش بيك؟ يا ودي كي كنت راقده يا. بصح علاه نحيتي la puce تاعك؟ La puce رحت نبدلها برك، على التوسويس هذا، normal. التليفون تاعك يمشي؟ ايه يمشي. نشعلوه معليش؟ اه normal. نعيطولك؟ كيفاه؟ يصوني. لا، ما عنديش la puce فيها. وين راهي؟ يا la puce نحيتها. ولا نحيتيها؟ كنت رايحة نبدلها، ما عنديش réseau فيها في تيكبوشت، هذا ما كان. نبدل ما كاش. معليش صح، يماك ولا باباك ولا خاوتك دوكا مقلقين، وين يصيبوك؟ يا ودي ما همش مقلقين، ما همش مقلقين. انت راكي تقولي هكذا، نعطيك تليفوني عيطي لهم طمنينا. ما كاش، ما عندهمش تليفون، يما ما عندهاش تليفون، اختي ما عندهاش تليفون، هذا ما كان. واش راح يتقلقوا؟ قبلت لهم بلي راني رايحة وراني normal. صح معليش، عندي حل واحد اخر. قولي تباتي في المركز، ارواحي ندوك حتى لداركم خير. يا ودي ما تدونيش، ما ندخلش انا دوكا في الدار، يتقلقوا يزيدوا يتقلقوا، راهم لا عاودتي كون نروح دوكا للدار تزيدي تقلقيهم انتي شي زعما. يا على بالي بلي ما همش مقلقين. مالفا تخرجي من الدار وما يتقلقوش؟ ايها باينة. مالفا تخرجي؟ ماشي في الليل، ما مولفاش في الليل هكا. هذه اول مرة. هذه اول مرة، بصح ما مولفاش هكا، بصح على بالي بلي اليوم. نطرح لك سؤال اخير. كي كنتي في l'agence وحدك في البرد هذيك والظلمة ما كنتيش خايفة؟ علاه نخاف؟ علاش تخافي؟ ما نخافش انا normal. عندك l'habitude هكا تخرجي هكذا وحدك؟ يا ودي ماشي في الليل، في النهار normal. كيف انت واش قصدك؟ لا هكذا مولفه تخرجي هكذا وحدك في الليل؟ C'est la première fois اللي صارت لك هكذا؟ لا في الليل ما مولفش نخرج في الليل انا.